من 2005 هاللحظة شفت شلون اهز الساحة. اذا ماكو شك شك يعني ماكو راحة. استمرت وما وقفت وفجرت من ابعد مساحة. ملك لوزان ثقيلة فهمتوها يا كلاب. نسيتوا اللي راح واللي فات تغيير. شك شك جرثومة يعني الفات خلاص مات. التحذير راح يصير بمجرد تعبير، واللي ما يطبق كلامي خلي يتحمل المصير. ظهرتكم عين زاد عن اللزوم، واللي مو قد التحدي هذا اعتبره مهزوم. اذا شفتني قاعد ساكت فعلا ورايا تخطيط، ماكو وقت نسمع الكلاب والخرابيط. شخصياتكم طفولية فوق هذا مصلحجية. افهم هذا راب مو مجتمع للوقية. ابدي من هاللحظة اللي الكل تنتظرها. اكو اثنين راسهم اعوج لازم نرجع ونعدلها. نصيحة للي ضدي لا تطلب مني الوفا. النار اللي بداخلي بجثة اعدائي انطفى. قبل لا تنزل تحدي احذر انت في خطر. هواي الناس فيكم راسي واللي مثلك ترى من 2005 هاللحظة شفت شلون اهز الساحة. اذا ماكو شك شك يعني ماكو راحة. استمرت وما وقفت وفجرت من ابعد مساحة. ملك لوزان ثقيلة فهمتوها يا كلاب. من 2005 هاللحظة شفت شلون اهز الساحة. اذا ماكو شك شك يعني ماكو راحة. استمرت وما وقفت وفجرت من ابعد مساحة. ملك لوزان ثقيلة فهمتوها يا كلاب. لو لاحظوا اللي صار بالساحة العراقية، دساتي نزلت عليكم دسات تمهيدية. وقت اللعب انتهى ومن اليوم اخلق شعار. شد حيلك لو يا ويلك من بعد طول انتظار. ماكو جملة ماكو حرف الا وانت ما قلدته. اعتبر هذا تهديد مليت من النصايح. نازل في تتويه ناس ما يسون حتى الدفله. لا تتفلسف واعرف نفسك ترى اقلبها فضايح. فايلاتكم مدفونة لكن بعدها موجودة. خله اشوف كلب يرفع صوته ويبين قوة رجولته. شلون تسبني وتقلدني يا اخي عقلك عقل خرا. على مود مصلحتك يمكن حتى ابوك راح تقدرها. مستعد اعتزل من الراب اذا الفت مثلي. ترفع عن نفسك بس لا تكون انت بيجي. ماضي قروباتكم معفنه يعني ما لها اي شر. لاند ماين اكد هذا الشيء استعدوا للي هذا. 2005 هاللحظة شفت شلون اهز الساحة. اذا ماكو شك شك يعني ماكو راحة. استمرت وما وقفت وفجرت من ابعد مساحة. ملك لوزان ثقيلة فهمتوها يا كلاب. 2005 هاللحظة شفت شلون اهز الساحة. اذا ماكو شك شك يعني ماكو راحة. استمرت وما وقفت وفجرت من ابعد مساحة. ملك لوزان ثقيلة فهمتوها يا كلاب. هذا مجرد تحديث سواء كان من الساحة العراقية والساحه العربية. اي كلب من كلب يحط راسه براسي راح انا على الوالدة.